اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جاي لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا الحلقة الأخيرة من الصفر. حلقتنا اليوم راح نلعب بال Fennec، فقبل ما نبدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، الله يسعدكم. خلونا نبدا. خذ رايكم، شوف VSL، لا احد ينسى. اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات. ليش راح ننهي السلسلة؟ صراحة ال mouse keyboard جدا صعبة، على كثر الحلقات اللي نزلتها، والله ما نزلت كثير صراحة، ما ادري كم الحلقة هذه، 8 9 10 واحدة منها يعني. خلونا ندخل، بسم الله. Champion 1، Division 1، اتوقع ما خاب ظني. اعتذر على قلة المقاطع في هذه الايام، للاسف يعني اللي ما تابعني على سناب تابعني عشان يعرف وش السبب، يعني ليش انا قاعد اقطع. اول شيء ما في محتوى، ثاني شيء الكاميرا قاعد اصور فيها هذه المفروض اني اصلحها، بس اخرت اجلت هذا الشيء الى بعدين. بسم الله وعلى بركة الله. الو الو، ايه مو قاعد يلف ال keyboard، تكفى يا keyboard ي تكفى، واني قاعد اضغط زرار غلط ما ادري. يلا يا خوي لك، حلوة. لو كيف ضاعت ذي، كيف ضاعت؟ لا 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 لا، اكره الكور زي كذا. لك مشي. الو، ما تبغى تدخل ذي الكورة، ما تبغى. ما عليه ما عليه، والله في lag يقهر. حلو حلو حلو، يلا روح يا خوي. 1 v 1، 1 v 1 situation، تكفى تكفى، مشي. لا لا لا، ايش قاعد يصير؟ ايش قاعد يصير؟ لك يا خوي، والله لك. okay okay okay، انا ما ادري ايش قاعد اسوي انا. take يا خوي، take take، المفروض هدفك على طول. لا تكفى، امشي. no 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 no، ايش قاعد يصير؟ ايش قاعد يصير؟ ايش قاعد يصير؟ انا فيكت الخوي، خوي جاتها ما جت هدف، ما ادري ما ادري ايش قاعد يصير. غريب غريب، اول game وكذا. تكفى، شوفوا سيارتي قامت تفحط. روح، هذه هدف، هذه هدف، هذه هدف. لا يا اخي لا، ايش قاعد يصير؟ ايه ايه شيخي، والله العظيم game غريب اقسم بالله. اخيرا يعني امشي. ايش قاعد تصير؟ What؟ وش ذا يا اخي؟ والله العظيم لازم forfeit، اقسم بالله العظيم game اغرب شيء في الحياة. لا يا خوي لا، ما تسويها. okay okay، روح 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 يا خوي. Double برا، الحمد لله. عارضة بعضة لازم. روح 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 يا خوي. عيني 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 عيني، مشي. اشوى والله في lag، تكفى. يو nice shot nice shot nice shot. طقه مع lag، ايش ذي؟ ايه ال ping. الو، لا ضيعها. اوه الحمد لله، هدف هدف، الحمد لله. الله، ايش ال game الغريب، ايش ال game الغريب. والله طقتك خايسة. انا اللي طقت يا اخي. روح روح يا خوي، روح انشب يا خوي. والله close. الو، وش ذا يا ابني؟ خلاص انت رجفني ترجيف مو طبيعي. عيني خوي عيني. okay okay، خوينا جاب ام الايد. يا ساتر، امشي. ضغطت ام الازرار في الماوس. الو، عطني. عيني عيني عيني، اهم شيء صدها. امشي. انا ما ادري ليش ما اعطوني save، شكله مو لم المرمى. حلوة حلوة حلو يا اخوي، great pass. هذا ال game اللي قبل شوي هذا هو الحين قدامكم حرفيا، بس من منظورنا يعني. انقلبت الطاولة، انقلبت الطاولة. GG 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 GG، الحمد لله. الله game غريب اقسم بالله. بسم الله وعلى بركة الله. يوروب نفسه، يا ساتر يا ساتر يا ساتر، هذا نفس خوينا قبل شوي. والله مدري ما في احد حرفيا يا شباب، ايش فيه؟ okay عرفت ليش ما في احد، ما في احد يبغى يلعب معي. ال control يا ريال المتحملين هنا. انا ايش قلت؟ الو فحطت السيارة، والله فحطت، والله فحطت. لا كني ضبطت ال assist. والله اللقلقه اللي اللعبة فيني قسم بالله. مدريست هنا كل الاماكن. اخر واخر need boost من سنة جد، need boost سوق امه. بيخليني افصل والله، بيخليني افصل. حرام عليك، اني عارف اني ما اعرف اطير mouse keyboard بس يلا. okay okay هذا جاب لي عيد، فيا خوي تكفى تكفى. يا ساتر امشي، ما بهدف. والله قاعد احاول اضبط assist يا اخوي مستعود. امشي، مو هدف للاسف. لك يا خوي، والله لك، والله لك، والله لك لو تضيع يا عمري نص الله العظيم. والله العظيم اني انغبنت قسم بالله. حلقي راح. الو يا اخي مرجله، والله مرجلتم اقسم بالله. يوه يقول لك ال ping مو كل شيء. فيك تكفى تكفى كملها تكفى. يا ساتر حلوة برا. يا ساتر والله روح، والله روح. nice shot، والله nice shot. شوف صدمت لك واحد يعني، صدمت لك واحد. شوف ما صدمته يعني، هو صدمني بس اني اخرته اخرته. nice nice الحمد لله يا عمي. الو ال aim تكفى. لا يا ساتر لا يا حرام. والله اللمسة حلوة، والله اللمسة حلوة. ال aim ال aim، وانا ما ادري ايش قاعد اطير زي كذا اي شيء يا عمي. ايش فيه؟ والله لو يبلك زي الناس يمديه. حاولت اني ابلك اي شيء بس تكفى هدفك، تكفى والله يمديك. اخ يا القهر يا عيني يا انس. وش ذا ال pinch الخايس؟ الو والله حلوة، عشان نصدم عشان معي بس يكمل كورة. قلت لكم ما اثق في احد، لازم ادافع حتى لو ما معي boost. مشي الليلة، قل close 1 وهو مو close 1، هو مخرب عليك. شوطه كانت تصير منك افضل بس يلا. والله حاولت ابلك، حاولت يعني، حاولت بس ما قدرت. Welcome to Diamond. اخر حلقة في السلسلة لازم ننزل Diamond، نلعب ال Diamond ونفوز بال Diamond لازم. فنحرس هنا. okay اخذت البوستات بعدين. مشي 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 مشي، روح روح يا اخي روح. تعال تعال عندي تعال. انا ما ادري ليش تصدمني انا. وجارث بيل هرب. shit جارث بيل shit. لا خلي الكورة يا اخي. يا الله يا الغبنه. لازم ناخذ boost هنا على ما يطقون الكورة. okay روح يا خوي. يا عيني يا طقه، ذكرني فيني. امشي. okay okay. وعيني هو اللي جابها يا اسطورة. انا على بالي هو اللي ينصدم، والله على بالي هو اللي ينصدم. okay وش الطقه الغريبة دي؟ وش الطقه الغريبة دي؟ Great pass، شكرا لك على ال pass. يا ساتر. خذ لك pass زي الناس وخذ لك. الله يا عيني، الله pass زي الناس والله. يا ساتر يا ساتر. خذ لك حبة ورد بسرعة بسرعة. 1 2 3. Okay شكل ال Diamond ما يعرفون شيء اسمه ذا. اخوينا بعيد. Okay حلوة حلوة. لك. الو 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 الو، وش ذا وش ذا الحفلة اللي قاعد تصير؟ وش ذا؟ وش ذا؟ اوه والله كيف ضيعت ذي، حرامي. قال لي بسبق الحين وكذا. تكفى تكفى، nice shot. والله العظيم شفت ضبطتها صراحة، ضبطتها. يقول له تجرب شيء. يعطيكم العافية وانا اراكم في سلاسل اخرى. سلام.